هذا رفاه داخل الكويت راح الحين، هذا رفاه حق انت. هاك اشرب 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 قهوه، اشرب قهوه، اشرب اشرب اشرب. ماله يبي ماي؟ يبي شاي؟ ما يبي. يلا اشرب ماي. اي شيء يبي انت قول انا موجود. خلاص زمن ما الرفاه يروح، خلاص ماكو فايده.